أجبني على هذا السؤال، من هو بحسب العقيدة المسيحية من هو الأول والآخر؟ تفضل أجبني. الله. طيب الله اللاهوت ولا الناسوت؟ ما فيش اسمه الله ناسوت وناسوت. المسيح هو اللي له طبيعتين، لاهوت وناسوت. انت بتقول من هو الاول والاخر؟ الله. الله الأول والآخر الله، صح؟ سؤال وجواب. قلت لي أن الأول والآخر هو الله، الأول والآخر هو الله. هل الله، نعم. هل العقيدة التي تقول أن الله مات، ماذا تقول عن هذه العقيدة؟ الله لم يمت. ممتاز. وريني لو جبت لك، بالكتاب المقدس ان الله مات، وريني. حاضر، اريني افتح مكتوب سفر الرؤيا، باللفظ الله مات. افتح الذي افتح مات هو سفر. المسيح يا شيخ. استنى خلينا بس، اتكلم. استنى، اصبر اصبر اصبر. افتح سفر الرؤيا. فتح معي سفر سفر الرؤيا، الرؤيا. الاصحاح الاول، الاصحاح الاول، فتحته. العدد 17. اقرأ امام الناس، اقرأ، طب ابدأ يا من. شيخ، انت عارف انا انت يا تقرأ عارف يا انا سفر اقرأه. الرؤيا يتحدث عن طيب ايش؟ ماشي، انت مش حتقرأ النص، اسمعني. انت قلت لي الان الاول والاخر من؟ الله، صح؟ نعم. تمام، جميل. تعال شوف مع سفر الشيخ الرؤيا، هذا. سفر الرؤيا في كتابك، الإصحاح طيب يا الأول، شيخ، هاي العدد سامع. 17، بدون مداخلة بدون مقاطعة، سنة. العدد 17 يقول: لا تخف، أنا هو الأول والآخر. من المتحدث هنا؟ أجبني يا شيخ، هذا أجبني أجبني. أنا سفر الأول، لا الرؤيا، تخف أنا رؤيا الأول مكتوبة. والآخر. أنا الأول والآخر، لا تخف أنا الأول والآخر. مين اللي بيتكلم هنا؟ الله. ممتاز. تعال شوف لي بعدها، النص اللي بعده على طول: والحي وكنت ميتا، والحي وكنت ميتا. ها، مين اللي ميت شو هنا؟ ما انت شو فهمت من اللي كنت ميتا؟ ايش؟ انت شو فهمت؟ شو انت شو فهمت؟ فهمت من انه فهمت من الاول كنت والاخر والحي وكنت فهمت من ميتا؟ كنت ميتا. حقول لك فهمت من كنت ميتا، يعني هو ما ماتش نهائي. هذا هو اللي فهمته. وانت شنو فهمت؟ انت انت عارف شو يعني سفر الرؤيا؟ اه الان تريد هذا ان سفر تتحرر. نبوي. لا يا شيخ، ما نبوي بتهربش. مش نبوي مش نبوي. قال انا يعني الاول بتنبأ عن والاخر اشي ما والحي. صارش راح يصير. يا استنى شيخ خلينا استنى نتكلم. استنى. يقول انا الاول والاخر والحي وكنت ميتا، والحي وكنت ميتا. كنت ميتا مش محتاجة طب مش تفسير، سألت سؤال؟ خلينا نجاوب. مش محتاجة تفسير كنت ميتا. محتاجة تفسير كنت ميتا، محتاجة بروفيسور يجي اجيب. ويفسر لنا كنت ميتا. اجيب. اجاوب. ايوه. طيب، سفر مم. الرؤيا هذا سفر نبوي اولا هذا. ولما قال كيف انت ما سفر نبوي؟ لا كملتش، لحظة، قال كيف لا سفر نبوي؟ تخف منين جبت انا انه هو هو سفر الاول نبوي؟ والاخر استنى، منين جبت انه هو سفر والحي نبوي؟ وكنت ميتا. طول بالك يا شيخ. ما هو سفر منين الرؤيا سفر نبوي من منين الاسفار جبت انه هو سفر النبويه. نبوي؟ منين جبت انه هو سفر نبوي؟ مين اللي قال لك سفر ما هو نبوي؟ الاسفار العهد القديم اخر 17 سفر اسفار نبويه، وسفر سفر الرؤيا هو الرؤيا من السفر العهد الوحيد الجديد، النبوي. سفر الرؤيا من العهد الجديد، نعم اخر سفر. نعم اخر نعم، سفر سفر الرؤيا من فيه. الاسفار العهد الجديد. نعم يا طيب شيخ، العهد ما انا القديم بقول لك في اسفار قول نبويه من العهد بالعهد القديم القديم الان. وفي اسفار نبويه بالعهد الجديد. خلنا اكمل يا شيخ لو سمحت. ما فيش، مش سفر معلش. نبوي، مش سفر نبوي. طب مش ممكن؟ طب ممكن اتكلم؟ انت بتجاوب غلط، بتقول بتجاوب غلط. مش سفر نبوي، اللي كاتبه هو بحسب عقيدتكم يوحنا الحبيب. يوحنا الحبيب مش نبي. يا شيخ، اسفار، في يا اسفار، سيدي 4 نبوي، يلا اسفار تفضل. بالكتب المقدس. مم. اسفار تشريعيه، اسفار تاريخيه، اسفار شعريه تعليميه اللي هي، واسفار نبويه. ايه. الاسفار النبويه موجوده، الاسفار الاربع الاسفار موجوده بكل الكتاب المقدس مقسمه. يعني العهد القديم
العهد القديم في 12 صفر من الأسفار. نتكلم عن سفر الرؤيا. السفر النبوي اللي هو سفر الرؤيا يوحنا اللاهوتي هو السفر الوحيد اللي بالعهد الجديد سفر لاهوتي من أسفار النبوية. أما أنت ما كملتش يا شيخ اللي بتحدث عنه الله بتقول أنت أنا هو الأول والآخر والحي وكنت ميتا وها أنا حي إلى أبد الآبدين لكن آمين ولي مفاتيح الهاوية والموت. هون بقصد عن الناس اللي بيقدر يحييهم ويموتهم والموت. فأكتب ما رأيت وما هو الكائن وما هو عتيد أن يكون بعد هذا إلى آخره. هذا بتنبأ عن الناس إنه هو الحي وهو الأول وهو الآخر وهو المميت اللي بيحي بالحي وبيعطي للناس روح حياة والموت. يا شيخ هاي أجبتك عن سؤالك. في شيء ثاني؟ هذه إجابة أنت تعتبرها إجابة؟ هذه الصوت واضح؟ الصوت واضح. أنت هذه تعتبرها إجابة؟ نعم. طيب أنت قلت لي أنه ها أنا حي إلى أبد الآبدين. إيه حي إلى أبد الآبدين، لكن مات ولا ما ماتش؟ جاوبني، مات ولا ما مين هو اللي ماتش؟ مات؟ مين هو؟ إلهك. مين هو؟ إلهك أو قال النص. لا إلهي لا يموت. إلهك إلهي النص. حي. إلهك النص. قرأت النص ولا ما قرأت النص؟ طيب يا شيخ لو سألت أي مسيحي راح يقول لك نفس الكلام. ما ليش علاقة. الله لاهوت لا يموت. اللي مات ليس هو لي الجسد علاقة المسيح. بالمسيحيين، ما ليش علاقة بالمسيحيين. أنا بكلمك من كتابك. أنا بكلمك من كتابك. كتابك يقول ها أنا لا تخف أنا هو الأول والآخر. وأنت قلت لي قبل أن أبدأ بالنص الثاني قلت لك من المتكلم هنا؟ قلت لي الله. قلت لي من؟ قلت لي نعم. الله. طيب بعد النص بيقول بعد النص ماذا يقول؟ لا تخف أنا هو الأول والآخر والحي وكنت ميتا. وكنت ميتا يعني مات ولا ما ماتش؟ جاوبني. مات ولا ما ماتش؟ يا شيخ ما جاوبني بس. قال أنا هو الأول والآخر والحي. طيب وكنت ميتا طيب يعني مات ولا ما مات؟ والحي ذاق الموت ولا ما ذاقش؟ نقطة. ذاق الموت ولا ما ذاقش هون الموت؟ وكنت ميتا كإنسان. هنا أنت بدأت تلف وتدور. النص ماذا يقول في البداية؟ النص ماذا يقول في البداية؟ أنا الأول والآخر. في إنسان هو الأول والآخر؟ جاوبني، في إنسان هو الأول والآخر؟ لا فيش إنسان الأول والآخر غير ليش الله. تقول إنسان؟ طب ليش تقول إنسان؟ النص يقول ها أنا الأول هو والآخر. طبيعة في طبيعة متحدة أنت في باللاهوت. البداية قلت لي الناسوت الله. متحد. أنت قلت لي في البداية الله. الله هو المتكلم. نعم. قلتها الناس كل البث موجود ومسجل. أنت الله قلت هو الله الأول والآخر المتكلم، ما اللي تقوليش كتبه إنسان بعدها. يوحنا. نعم. اللي كتبه رؤية يوحنا لاهوتي. يا عمي كتبوا هون يوحنا. بتحدث. كتبوا هون يوحنا بقول ما الرب. كتبوش يوحنا. هون بقول الرب يا شيخ. استنى بس لو سمحت استنى. كتبوا يوحنا ما كتبوش يوحنا. ما يهمنيش. ما يهمنيش. النص يقول أنا هو الأول والآخر والحي وكنت ميتا. وأنت قلت لي من البداية قبل ما ندخل في الموضوع من هو الأول والآخر. قلت لي الله. بعدين ذكرت لك النص قلت لك من المتحدث هنا. قلت لي الله. إذا الله هنا بحسب كتابك ذاق الموت أم لم يذق الموت؟ حي إلى الأبد مش إلى الأبد ما يهمنيش، بس ذاق الموت ولا يا ما ذاقش شيخ هو الموت؟ بتحدث عن ذاق المسيح. الموت ولا ما ذاقش الموت؟ بتحدث عن يا شيخ والله أنا أنت يعني بكلمك وأنت مش مصدق اللي عقيدة المسيحية. أنت مش دارسها. مش عارف أيوة الدين المسيحي. طيب علمنا أنت بتسأل بس. هون بتكلم عن المسيح لما قال كنت حيتا. هون بقول لك والحي وكنت ميتا يعني الله المسيح اللي كان حي ومات. هو أيوة بتحدث يعني عن الله المسيح. مات عندك. الله لا يموت يا شيخ.
لحظة أشرب الله لا الماء. يموت. من هو الأول والآخر؟ نعم يا شيخ. من هو الأول والآخر؟ الله يا شيخ، الله هو طيب الأول والآخر. ممتاز ولكن ممتاز. لحظة لحظة والحي. نعم يا شيخ. لحظة. والنص يقول لا تخف أنا هو الأول والآخر والحي وكنت ميتا. من المتحدث هنا؟ متحدث هو الله. طيب ومن اللي مات؟ مات الإنسان. متحدث الله واللي مات الإنسان. يا عم ما نعم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ممكن تفسر لي كيف الله المتحدث واللي مات الإنسان؟ لأن الله ظهر في صورة إنسان الغير منظور، واللي مات الناسوت الإنسان اللاهوت في في جوهره لا يموت في داخل الإنسان. هذا مسيح طبيعتين، لاهوت ولاهوت. اللي مات هاي اللي ما بتعرفوهاش انتوا، اللي هي يعني الأول تجسد والآخر هو الكلمة الناسوت. وصار إنسانا. يعني اللي مات يعني أقصد اللي متحدث هنا أنا الأول والآخر هو الناسوت. لا، هو رؤية يوحنا هو المسيح. ما قربتش ولا شيء. هو نفسه مش عارف أين ذهب.